السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة عاملة لكم حفلة بدنجان بابا غنوج. مش هحرمكم من أي حاجة. بدنجان مقلي، بدنجان مسلوق وهنتبله، وفلفل بقى هندحرج الفلفل بقى ونظبط كل حاجة. طرق سهلة وبسيطة، خليكم معايا. هناخد بقى البدنجان ده ونخرمها كده، ونقي بقى لما تيجي تنقي البدنجان البابا غنوج تنقيه كبير عشان يبقى فيه لحم. هنخرمها جامد كده ونحطها في الفرن، واوريكم بقى لما اجي اعملها بالطحينه. هحطها في الفرن وارجع لكم تاني. البدنجان بقى اللي هيتقلي يبقى ملان كده شويه وكبير، عشان وانت بتقليه نقوم فاتحينه حته صغيره من النص كده، مش من الاول خالص. تاني كمان مره اهو. هنقلي بقى البدنجان ده ونتبله تتبيله عسل بالخل وبالليمون. ده هيتقلي ادي البدنجان ده بقى هسلقه. ده ما بيتشال ده، بس ما بيتفتحش الا بعد السلق اهو. ده بقى يبقى الصغير، تبقى البدنجان الصغيره الرفيعه، عشان هيقعد في التخليل ان شاء الله يقعد سنه. بالتخليل اللي احنا هنعمله ده وتاكلي منه احلى بدنجان اهو. البدنجان الصغيره ده الميه بتاعتي بقى بتغلي، واقول لكم هنحط فيها هنا بقى الميه بتغلي بتاع البدنجان. هحط فيها بقى معلقتين ملح وقطعتين بنجر عندي، وهحط بقى البدنجان كده في قلبيها. طبعا البدنجان هيطلع على الوش. هحط برضو شويه بابريكا كده عشان يديها لون. هجيب طبق تقيل واقوم حاطه الميه بتاعت البدنجان ديت. هناخدها نحط فيها البدنجان عشان كانها ماده حافظه، مش هنرميها. ده البدنجان بتاعنا اهو قعد 5 دقايق على النار. هشيله بقى الميه بتاعته دي، هنتنيها كده اللون ده بتاعها عشان هنحطه عليه تاني. بعد ما يبرد هفتحه واتبله. نشيله بقى هنا كده، ونحط البدنجان التاني بقى نحط بقى البدنجان التاني. يلا بينا بقى نعمل احلى تتبيله للبدنجان. معايا فلفل احمر بقى كده جميل، هنحطه بقى في الكبه. راس توم متقطع كده، شويه توم كده ولاد حلال كده، حبه ملح. هنخلي بقى عصير الليمون، شويه كمون، شويه بابريكا. واخر حاجه بقى بعد ما نخلصها شويه بابريكا كده. بعد ما نخلصها نحط عصير الليمون والخل. دي بقى التتبيله بتاعتنا، عصرت عليها الليمون وهنحط عليها بقى شويه خل. دي بقى التتبيله الجميله بتاعتنا كده. هنحط بقى في البدنجان كده ونتبله كده. الله، ده البدنجان بقى بتاعنا المقلي. وهوريكم بقى هنحافظ على البدنجان المسلوق برضو ازاي، وهنعمل البدنجان بالطحين. واكل شعبي بقى، حاجه كده ترد الروح. دي البدنجانه بقى المشويه، هعملها بقى بالطحينه والكمون والتتبيله، واخد معلقه من التتبيله بتاعتنا واوريها لكم بعد ما تخلص. ده بقى البدنجان المسلوق. هاخد البدنجانه بقى كده الصغيره كده اهو، واحط فيها برضو التتبيله كده ونسيبها. واحده كمان اهي. الميه بتاع السليق بتاع البدنجان هو الماده الحافظه. حطيت فيها بنجر، وحطيت فيها فلفل حامي، وحطيت فيها ملح، وحطيت فيها كمون. وحطيه بقى على الرف كده سنه، عمره ما يبوظ باذن الله.